غادي نشارك معكم اخوتي داكشي اللي شرا ليا راجلي. الصراحة بالله هاد العباية عجباتني بزاف. قال لي واش غادي تاخدي كسوه ولا عباية؟ انا فضلت العباية احسن باش كتكون واسعة، وانا كتعجبني شي حاجة دابا ماجا الصيفية، اصلا حاجة واسعة محترمه وزوينه ومستوره. بصراحة بالله شوف عندها اليدين ديالها بحال هيدا. صراحة بالله انا عجبتني بزاف. خايله قولوا لي واش عجبتكم حتى نتوما. صراحة الذوق ديال راجلي كي جاكم الذوق ديالو؟ صراحة انا عجبتني والله العظيم. وخديت انايا ال sac. شوف ضروري قلت شي sac ان شاء الله يا ربي باش كيجي زوين. صراحة بالله مع العباية دير فيها شي حاجة. صراحة انا عندي، شوف تبارك الله ديال ثلاثة تبارك الله، اري ما دير فيها البسطام وكيتعلق. انا صراحة شحال هذه قلت زعما ناخذ بحال هذا كيتعلق واعر كيجي رائع. صافي نخلوه نقيسو. شوف ديرو بحال هيدا، غدير له كيدير بحال هيدا، كترجعوا للقدام. ماشي الا هزيتي العايل من لهنايا بعدا كيكون عندك ال sac ديالك هنايا من القدام، فهمتي كيفاش؟ وغادي نشارك معكم السبرديله اللي خديت عاود وتشانكله. ودابا هاد ال sac دابا كما كتشوفوا. وخديت هنايا تشانكله، ها هي مزيونه صراحة، هاد التشانكله رائعة. وخديت هنايا سبردينه، عاوتاني سبردينه رائعة الصراحة الله غزالي وعجبوني الصراحة والله الا عجبوني. والثمن هادو بحال تصور. وشو الصراحة الله عجبوني الذوق ديال الراجل ديالي. صراحة انا ما عارفه شيء، وخليها تاخدي معاه مع الزرق كيمشي معاه الابيض. وهاد اللون هذا كريمي. هاد ال chaîne هادي ال chaîne صراحة الله يجي زوين مع العباية، يجي رائع. شوف تبارك الله كيف يجيني. دابا طنطعوات وداك الشيء يجي لي زوين مع الصنداله ومع السبردينه بحال. ما بغيتش يدخل ديك الالوان بحال كلشي، مثلا عباية في الزرق ونجيب ال chaîne في الزرق والصباط في الزرق، لا كيعجبني يكون شي لون يكون مفتوح زوين. غادي نشارك معكم الحويجات الاخرين ان شاء الله. ودابا غادي نشارك معكم الحوايج ديال الراجل الكبير. ضروري ما نساوش، هو مسكين ما نساوش. خدينا له هنايا التشاندار، شوف خدينا له التشاندار حتى هو، قلت ضروري غادي ناخذ له التشاندار نفرحو على الاقل خيب شي حاجة هدايا. اصلا دابا العيد ماجي ماشي غنبقاو ناخذوا العيد ولا شي حاجة، لا كابا كتجي شوية كبيرة، كابا كتجي كبيرة، ولكن هاد السروال كيجي له نيشان. كابا كتجي كبيرة ولكن ماشي مشكل، يكبر معاهم مزيون والله الا عجبوني انايا. شتي ديك الدواحه اللي ضربت عليها ولا ديك اش كيقولوا لها ديك اللي كنجمعوا فيها الفلوس، هذه هي المفاجاة اللي قلت لكم غنشري بها. تشوفوا غادي نفرح بهم الراجل ديالي. دابا هو فرحني، قلت ضروري غادي نفرح حتى انا راجلي، علاش لا؟ وشريت له الحويجه، ماشي انا غنشري هو ما يشريش يمشي مقطع حشومه. انا شريت لبسه زوينة هو يشري لبسه زوينة. وقفت الذوق ديالي. خديت له هنايا السروال trousers، صراحة كيجيك شوية طويل ولكن معليش ساعة نقصو فيه. المهم خديت له السروال trousers هنايا، هذا يلاه غنخرجوا جدادين هذا كيمشيو السروال trousers. صحتك وراحتك السي نور الدين، تلبس وتعاود ديالي. هذا ديال التشامبر والله الا الذوق ديالي صراحة. قولوا لي واش عندي الذوق ولا ما عنديش. شوف خديت له هذا، ما بغيتش ناخذ هذاك اللي كيعملوا كيتجمعوا، فهمتوا كيفاش؟ ديال اصلا دابا طلع الصيف هذا عامل خدينا هذا لحقاش دابا خفيف ديال الصيف، ما بغيناش ناخذ هذاك اللي مقطن من الداخل. دابا الصيف صراحة كيجي هو هذا، كيجي واسع وزوين. اصلا انا راجلي كيبغي شي حاجة كتكون واسعة، ما كيبغيش ديك الحاجة اللي كتكون مزيره عليه بزاف، كيكون مخنوقه يطرطق، كيبغي ياخذ راحته. الكابا ديالو صراحة زوينين. هاد السنيديقه ديالي فرحت بها راجلي وولدي نفس الوقت. شندار سروال trousers وفرحت بيهم ولدي عاوتاني. زين بحال صراحة ما جبرنا. شوف اللون ديال كانوا ديال الراية، شوف ماشي مشكل تقريبا بحال هادشي اللي خديت. كنت غادي ناخذ له حتى سبردينه، ولكن سبردينه دابا باقي عنده. والفلوس اصلا عاوتاني خي عندي غير ديك 80 وصافي، يلا قدتني في هاد الحويجات. الحوايج ديال الرجال تبارك الله ما شاء الله غاليه، انا ماشي زعما تنقول لكم. ونتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساو. هنا يا خوتي جيت عيانه وباقي عاد بالعبايه ديالي، بالكسوة ديال الخروج. جيت اخوتي باش نوجد العشاء مع كنا خارجين، كنا كنتقداو شي الغرض ضروري. غادي نشاركو معكم الفيديوهات، غادي نشاركو معكم ديال واحد المفاجاة زوينة غادي كنوجدوا ليها. صافي انا جيت ضروري غادي نوجد العشاء، جيت مهلوكه. كنا غنتعشاو على برا، قال لي راجلي يلا نتعشاو على برا الصراحة الله. وديك الساعة قلت له ماشي مشكل، معاه كان عندي العواول كيبكي وداك الشيء. قلت المهم غادي نمشي للدار، غادي نوجد العشاء ديالي. اصلا الاقتصاد في الدار ديالك، توجدي شي حاجة هدايا، غتمشي للزنقه تاكل شي حاجة تبقى ملك تما غاليه. علاش لا ما نجيش نوجد الغدا ديالي ولا العشاء ديالي في الدار ديالي؟ الماكلة في الزنقة الانسان خصو مرة مره. اصلا الماكلة الزنقة يعني الدار صحية وكتعرفي شنو كطيبي فيها. مرة مرة الانسان يبقى يفرح شوية وصافي. صافي عدلت غير الدجاج وعدلت معاه خيزو البطاطا، كتجي واحد المريقه الصراحة الله زوينة واعرة. قلت غادي نوجد الماكلة قبل ما غادي نمشي نزول الكسوة ديالي. الا مشيت زولت الكسوة ديالي نمشي نجلس صافي كيبرد فيا الدم، ما كنقدش نوض عاد. قلت ضروري غادي نوجد الماكلة عاد غادي نمشي نجلس واحد شويه، عاد غادي نمشي نعس العواول. نتوما عارفين الا جلستو صافي ما كتقدوش عاد تنوضوا. صافي كنزيد على العطريه صراحة واحد المرقه كتجي واعرة، ومع كان فينا الجوع وكندير الخضرة خربي. مع انا اصلا كندير الخضرة على حسب ولدي كيبغي الخضرة، هيدا خيزو بطاطا الشيفرول. صافي نخليها طيب، زدت عليها هذيك الفلفل حار كيعجبني انا، كيحمقني الفلفل صراحة الله، والليمون الحامض. وغادي نخليها طيب وغادي نمشي الا كان عندي شي شغل نقضي. صافي بعد ما طابت جيت هنا كنعمر صراحة واحد المريقه. واش شهيتكم يا خوتي، واش شهيتكم، رائعة جدا. شكون اللي كيعمل هاد اللحظة هذه ملي كيبقى فيه شي حاجة في الكاميله؟ اليوم تشهيت صراحة واحد الغدا كيكون خفيف بالزربه ونفس الوقت صراحة الله شحال ما كليت هاد الاكلة هادي. غادي نوجد لوبيا، كانت عندي مفزكه، كانت عندي في فريغو وجبدتها، قلت ضروري غادي نصايبها الغدا. صراحة توحشتها بزاف، شحال ما كليتها، شي شهرين واقيلا معايا. انا ما عنديش مع داك، مع راجلي عاود ما عندوش مع هاد اللوبيا والعدس الحميص، قليل في كنديروهم وصافي. سبحان الله العظيم كتعجبني اللوبيا، قلت ضروري غادي نصايبها الغدا اليوم. مع كانت عندي موجودة في فريكو مفزكه، قلت علاش لا ما نستغلش الفرصة غادي نديرها. صافي عدلت لها واحد البصله وقطعتها صغيرة، وعدلت لها مطيشات الحوك والربيع والثومه، وكندير لها العطريه زايدة لحقاش كندير لها انا التحميره زايدة. كتعجبني ديك اللوبيا كتجي حمراء، ما كتعجبنيش ديك الصراحة ملي كتجي صفراء، كتعجبني تكون حامراء. هي الا كان خصها تجي زوينة خصها تطيبوها في الماء، تسلقوها هي الاول. انا ما كانش عندي الوقت صراحة، زربت عليها دغيا دغيا، وقلت علاش لا غنجمع كلشي في دقه وحده، غنطيب كلشي مرة وحده. درت معاه البطاطا لحقاش ولدي، درت معاه البطاطا وخيزو مع حقاش ولدي كياكلهم هكايا، معاه هو ما كيعجبوش الا سلقتهم له ما غياكلهمش، كتعجبو ديك البنه ديال الماكلة. ضروري خصو نخلط له، ماشي غنطيب له بوحدو. عيد حسن صراحة جات واحد اللوبيا جات رائعة، عمرت لولدي تما البطاطا صراحة كتجي زوينة. الا كان فيها ديك مطيشه ديال الحوك، انا ما كانش عندي غير استعملت غير مطيشه كانت عندي في الدار وعملت لها الزيادة. صراحة كتجي واحد المريقه ما خصهاش يجي فيها المرق بزاف، كتجي زوينة والله الا عجباتني. الانسان مرة مرة اذا ينوع اللوبيا، مرة العدس، مرة الحميص. صراحة الحميص كيعجبني مع ديك مع العلاوه كيعجبني وكنحماق عليه. وكنتمنى يكون عجبكم فيديو، ونتمنى تخليو لي j'aime. سلام.